السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. المهم في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 19 اللي كيدوي لنا على دراسه ديال واحد الريسيبتور اللي هو يعني فريغو، عباره على فريغو يعني كليماتيزور. هذا التمرين رقم 19 يعني تلقاوه في صندوق الوصف، هو عباره على اكزاما. صافي ما عرفتش الصراحه السنه فوقاش. المهم انا غادي نشوف حيت انايا غير كنهز ديال الاكزاما. غنشوف لكم السنه، نقول لكم السنه شنو تحط في فيستيفني ملال 2013. صافي هاد التمرين زوين بزاف، فيه الدراسه ديال واحد الريسيبتور اللي عباره على فريغو. قالك اونسيي réaliser la climatisation dans le cas afin de maintenir sa température à la valeur T1 اللي هي 300 كلفن alors que l'extérieur est à la température T de 315 كلفن ou utiliser pour cela une machine thermique fonctionnant avec un mol d'un gaz parfait de capacité calorifique molaire à pression constante CPM كتساوي 300 جول فوا الكلفن موان زيرو فوا المول موان زيرو. au cours de cercle de fonctionnement le fluide échange la quantité de chaleur Q froid avec la source froid, la quantité de chaleur Q chaude avec la source chaude, et on travaille avec le milieu extérieur. هو يعني كيعطي الترافاي الميليو اكستيريور. شنو هو اللي كيعطي الترافاي الميليو اكستيريور؟ راه هو الريسيب عفوا ترافاي يعني هو كيتبادل الترافاي مع الميليو اكستيريور. هنا عندنا شنو داك الكليماتيزاسيون، هنا راه عباره على فريغو ريسيبتور. اول سؤال شنو قالك؟ قالك بروسيزي لو سين دي كوانتيتي كي فروا كي شود اي لو ترافاي. السؤال الاول عطيني صافي شنو هما الاشارات ديال داك كي فروا كي شود وداك لو ترافاي او كور ديال السيركل بالنسبه لهاد الكليماتيزاسيون. قلنا هو عباره على واحد الفريغو ياك ريسيبتور شنو هو؟ راه كيكتسب شنو داك لو ترافاي او كور دو سيركل، يعني لو ترافاي او كور دو سيركل راه بوزيتيف. كي فروا شنو هي؟ كي فروا حتى هي مالا راه بوزيتيف، وكي شود راه هي اللي نيجاتيف. هادو خصك تعقل عليهم انطلاقا من الريزومي اللي درنا. ندوزو قال لك فونكسيونمون ايديال. دابا نديرو الدراسه شنو المثاليه، غندرسو واحد الدراسه مثاليه بالنسبه لهذا الشيء هذا، بالنسبه لهاد الكليماتيزاسيون. الدراسه المثاليه يعني غنخدمو بداك السيركل دو كارنو. مزيان. السؤال الثاني من بعد الفونكسيونمون ايديال، السؤال الثاني قال لك سوبوز كو لو كليماتيزور fonctionne suivant un cercle de Carnot. Ça fait, elle représenter le cercle de Carnot sur le diagramme. شنو كيفاش كنديروا الريبريزونطاسيون ديال السيركل دو كارنوت sur le diagramme de Clapeyron P en fonction de V. قال لك calculer l'efficacité de la climatisation. Ça fait de la كليماتيزاسيون ما كتبغيش تخرج. ما علينا. المهم دياغرام دو كلابيرون بالنسبه لاش؟ بالنسبه للسيركل دو كارنوت. شنو كنعرفوا على السيركل دو كارنوت؟ جوج ديال لي ترانسفورماسيون ايزوتيرم وجوج ديال لي ترانسفورماسيون ايزونتروبي. مزيان. ورسمناها من قبل. هنا بي اون فوق، هنا عفوا في، وهنا بي اون فونكسيون ديال في. هذا هو الدياغرام دو كلابيرون. اذا بالنسبه لهنايا كتكون عندي واحد ليطاب ا من ليطاب ا ليطاب بي. شنو الترانسفورماسيون؟ كيكون ايزوتيرم. هذه بي ترانسفورماسيون ايزوتيرم. من ليطاب بي ليطاب سي ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل. ادياباتيك ريفرسيبل يعني راه ايزوتروبي. من ليطاب سي ليطاب دي كيكون ايزوتيرم. من ليطاب دي ليطاب ا كيكون ايزونتروبي يعني ادياباتيك وريفرسيبل. الاتجاه راه عكس عقارب الساعه. هنا خصني قلبتهم هنا حيت عندي واحد الموتور ماشي ريسيبتور، يعني من ا لبي لسي لدي. مزيان. راه عندي موتور هنا ماشي ريسيبتور. موتور راه الاتجاه عكس عقارب الساعه، يعني في هذا الاتجاه هذا. هنا ا، هنا بي، هنا سي، وهنا دي. اذا هذا شنو هو؟ هذا هو الدياغرام دو كلابيرون. مزيان. هنا شد الريزومي ديالي. انا كنت درت الريزومي. بالنسبه للريزومي راه كنا حطينا فيه بالنسبه لهذا الفريغو. فين هي؟ حطينا بالنسبه للفريغو. شنو قلنا بالنسبه للفريغو؟ حيت هو قال لك دابا من بعد شنو قال لك؟ حسب ليا.
قال لك حسب ليا ليفيكاسيتي دو كليماتيزاسيون. ليفيكاسيتي هذا راه عباره على واحد الفريكو، يعني تما عندنا ليفيكاسيتي ديال الفريكو كنرمزوا لها بإبسيلون. شنو كنا عطيناها حنايا كتساوي؟ هي تي فخوا ياك سور شنو؟ سور تي شود موان تي فخوا. مزيان، هذه هي ليفيكاسيتي ديال ديال فريكو. بالنسبه للبومب شالور راه هي تي شود سور تي شود موان تي فخوا. راه الريزومي كيفوقنا. بالنسبه ليفيكاسيتي هنايا شنو هي تكون عندنا في الحاله حنا؟ شنو هي التي فخوا ديالنا وشنو هي التي شود؟ دائما تذكر عندك جوج ديال لي طومبيراتور، الكبيره فيهم هي التي شود والصغيره هي التي فخوا. نرجعوا حنايا شنو عطانا في الاول؟ عطانا التي 1 و تي 2. رجع معايا في الاول شنو عطاني في التمرين؟ عطاني التي 1 و تي 2. تي 1 هي 300 كيلفن والتي 2 هي 315 كيلفن. شكون الكبيره؟ هي التي 2. اذا تي 2 هي تي شود والتي 1 هي التي فخوا. اذا هنايا هذه تي 1 على تي 2 موان تي 1. اذا ليفيكاسيتي شحال كتساوي ليا؟ بالنسبه للتي 1 شحال هي التي 1؟ هي 300 كيلفن. والتي 2 شحال هي؟ هي 315 كيلفن ناقص تي 1 اللي هي 300 كيلفن. اذا ليفيكاسيتي شحال كتساوي ليا هنا؟ 300. بالنسبه لهنا آلة حاسبه 300 مقسومه على 315 ناقص 300، القيمه العدديه كتعطيني هي 20. ما كايناش وحده. مزيان، كتعطيني هي 20. هذه بالنسبه لاش؟ بالنسبه لهاد الفونكسيونمون ايديال. اجي نمشيو دابا للفونكسيونمون ريال، الدراسه الحقيقيه ديالو. صافي، يعني ماشي سيكل دو كارنوت، غندرسوه كما هو. قال لك في السؤال 3 قل اون رياليتي، يعني في الحقيقه لو فلويد ديكري لو سيركل سويفو. هذاك الفلويد راه كيدير لنا هذا السيركل هذا. غادي نشوفوا السيركل اللي كيدير لنا الفلويد. اذا هنايا السؤال الثاني حيد عليا. دابا ندوزو ل3 فيه مجموعه من التفرعات. لو فلويد كيدير لنا السيركل سويفو. قال لك من ا ل بي، من ا ل بي كيدير ترانسفورماسيون ادياباتيك كي ايكال 0. من بي ل سي كيداير ترانسفورماسيون، عطاه لينا ايزوبار يعني بي ايكال كونستون. من سي ل دي كيداير ترانسفورماسيون، من سي ل دي راه قال لك ديتونت ادياباتيك ريفيرسيبل. علاش كيزيد لك داك ريفيرسيبل تما؟ باش كيولي بحال اللي كيقول لك بلي راه ايزونتروبيك. ايزونتروبيك يعني ليزونتروبي، يعني لونتروبي راه كتساوي لينا زيرو. صافي، يعني الفارياسيون دونتروبي ما بين ليطا سي و دي راه كتساوي زيرو. هنا ما علينا، قال لنا ادياباتيك ايزونتروبيك يعني كي كتساوي زيرو، وداك ادياباتيك ايزونتروبيك يعني دلتا اس راه زيرو. حتى هنا نفس البلان، راه قال لك ايزونتروبيك ادياباتيك دلتا اس كتساوي زيرو. صافي مزيان. من ليطا دي ليطا سي ليطا ا عفوا، حيت هنا راه سيركل كيرجع ليطا ا. من ليطا دي ليطا ا قال لك ايزوبار. مزيان، هنا ايزوبار يعني بي ايكالا كونستون. هنا كلشي عطاه ليا بدلاله تي ا تي بي تي سي و تي دي. هادشي اللي عطاني، يعني هنا عطاني تي ا، عطاني تي بي، عطاني تي سي وعطاني تي دي. المهم ما عطانيش كلشي، ولكن المهم راه عطاني تما شي لعيبات. شنو قال لك؟ قال لك في السؤال 3 الف 3 ا. بالنسبه للسؤال 3 ا قال لك ريبريزونتي لو سيركل سور لو دياغرام دو كلابيرون بي اون فونكسيون دو في. دياغرام دو كلابيرون بي اون فونكسيون ديال في. مزيان. من ليطا ا ليطا بي، من ليطا ا ليطا بي راه كيمشي بهذا الشكل السيركل. صافي، من ليطا ا ليطا بي كيداير راه ايزونتروبيك، يعني هذه ليطا ا. ليطا بي مثلا هنا ايزونتروبيك يعني دلتا كي كتساوي زيرو، يعني داير بحال هكا، المهم كيكون عوج. صافي، هنا راه كي كتساوي زيرو. من ليطا بي راه ماشي في هذا الاتجاه، عكس عقارب الساعه، راه عباره على واحد الريسيبتور. من ليطا بي ليطا سي كيداير ايزوبار. ايزوبار يعني راه داير بحال هكا، هنايا ايزوبار، هادي ليطا سي. من ليطا سي ليطا دي كيداير ايزونتروبيك. ليطا سي مثلا هي هادي، ولكن ما بين سي و ا راه كاينه باش هنايا تفهمني مزيان. صافي، حتى غنرجعو ل ا، غنرجعو ل ا يعني نهبطها مثلا بحال هنايا ا، فكيهبط بحال هكا. هنا راه كي كتساوي زيرو. هنا بي ايكالا كونستون. بلاش ما نزيدوهم، غير هادي نحاول نعوجو شويه، حيت راك عارف ادياباتيك كيجي عوج على هادشي، كيجي بحال هكا. اذا هنايا
من سي لاش من سي لدي كي داير راه ايزونتروبيك، يعني كيهبط بحال هكا. ولكن شوف معايا من دي لا كي داير راه ايزوبار، يعني دي مثلا عاد تجي هنا غيهبط بحال هكا. اذا هنا راه ايزوبار حيت البريسيون هو كونستون. بي دي ايكال بي ا، وهنا بي سي ايكال بي بي. مزيان. وهنا راه غادي يهبط ادياباتيك ريفيرسيبل، يعني ايزونتروبيك غيهبط بحال هكا. اذا هذا هو الدياغرام دوك لابيرون بالنسبه للحاله ديالنا. نشوفوا السؤال الموالي شنو قال لنا. قال لك 3 B exprimer les variations d'entropie du fluide sur chaque transformation en fonction du seul donné de l'énoncé. اللي عطاهم لينا يعني في لينونسي ديال التمرين عطانا غير ان، عطانا سي بي ام دوالينا عليها، دوالينا على تي ا لي طومبيراتور تي ا تي بي و تي سي و تي دي. من بعد ما قالك جبد يعني كل ترانسفورماسيون من هادو عاد جبد لونتروبي، الفارياسيون لونتروبي شحال. قالك اون دودويغ كو ان تي دي بان ليا بلي تي دي راه هي تي ا فوا تي سي سور تي دي. مزيان. هادشي فوقاش من بعد ما تجبد الفارياسيون لونتروبي في كل حاله من هاد الحالات. اذا هنايا بالنسبه ل 3 بي 3 بي شنو هي الفارياسيون د لونتروبي بالنسبه لما بين ا و بي؟ قلنا ريفيرسيبل ادياباتيك شنو راه ايزونتروبيك، يعني دلتا اس ما بين ليطا ا بي شحال كتساوي زيرو، ما فيهاش الهضره هادي. ما بين ليطا سي و دي دي تا اس ما بين ليطا سي و دي راه راه ريفيرسيبل ادياباتيك ما بين ليطا سي و دي. اذا شنو راه ايزونتروبيك يعني زيرو جول. بالنسبه الاج هنا مثلا شنو بقى لينا؟ بالنسبه بقى لينا ما بين بي و سي وما بين تي و ا. هنا غادي نستعمل شنو؟ غنستعمل العلاقه ديال لونتروبي. هنا ريفيرسيبل يعني دلتا اس ولا دي ديال اس، بما انه ريفيرسيبل اسمع دي ديال اس شنو هي؟ هي كي سور تي. مزيان. وكي راه عندنا الديفيرونسيال ديالها، هنا عندنا البريسيون كونستون. اذا كي فاش غادي نبدل كي؟ غادي نبدلها بسي بي ام ان سي بي ام، حيت هنا ان ضروري خصني نزيدها ان سي بي ام فوا دي تي، هنا بلس اش فوا دي دو بي سور تي. هنا دي بي شحال كتساوي زيرو حيت البريسيون كونستون. هنا لاحظ معايا دلتا اس ما بين اش ما بينش من ايطا وش من ايطا، خصني نحدد ما بين ليطا بي وليطا سي. صافي حيت تما فين البريسيون كونستون يعني دي بي كتساوي زيرو. يعني هنا دي ديال اس بي سي اش كتساوي ليا؟ هنا ان سي بي ام وهنا دي تي سور تي. اما هذه راه هي زيرو فهذه كامله مشات لزيرو. اذا هنا الا بغيت دابا دلتا اس بي ام شحال كتساوي ليا؟ لانتيغرال ان سي بي ام غادي تخرج، والانتيغرال ديال دي تي على تي شحال هي؟ هي الان ديال تي من اش الان ديال تي. شنو هي ليطا انيسيال دابا هنا؟ هي بي، يعني من تي بي حتى تي سي. يعني بالنسبه ليا هنا دلتا اس بي ام فارياسيون ديال لونتروبي شنو هي؟ هي ان سي بي ام الان ديال تي اس موال الان ديال تي بي هي الان ديال تي اس سور تي بي. مزيان. اذا هذه هي دلتا اس ما بين ليطا بي وليطا ليطا بي وليطا سي. ما عرفتش واش كنكتب انا ام هنا ما بين ليطا بي وليطا سي. اذا هنايا غادي نعاود نرجع نكتبها هنا مع هادو. اذا هنايا الفارياسيون ديال لونتروبي ما بين ليطا بي وليطا سي شحال كتساوي ليا؟ هي ان سي بي ام الان حتى هنا معليش قد دلتا اس ما بين ليطا بي وليطا سي هي ان سي بي ام ياك الان ديالاش؟ الان ديال تي سي سور تي بي. مزيان. يعني بالنسبه لي هنا غادي نمسح حيت هو قال لك جبدها ليا بدل داك لي فاريابل. دابا نمشيو لاخر حاجه اللي هي دلتا اس نجبدوها ما بين تي و ا. اذا نجي نحاولوا نجبدوها ما بين تي و ا. فهنا لاحظ معايا باللي دي ديال اس ما بين تي و ا شنو هي؟ هي كي سور تي، ولا دي ديال كي تا قبيله خاصني ندير دي ديال كي سور تي. مزيان. دي ديال كي شنو هي؟ اللي فيها البريسيون كونستون حيت انا راه بي كونستون ما بين ليطا دي وليطا نفس البلا اللي درت قبيله، يعني ان سي بي ام دي ديال تي وهنا بلس اش فوا دي ديال بي. بي راه كونستون يعني دي ديال بي راه هي زيرو هنا سور تي.
يعني بالنسبه ليا هنا دي ديال اس دي ا اش كتساوي ليا؟ راه هي ان سي بي ام هنا دي تي سور اش سور تي. مزيان. ان سي بي ام كونستون، يعني هنايا دلتا اس دي ا شنو هي؟ ان سي بي ام كونستون، والانتيغرال دي تي على تي شنو هي؟ هي ال ان ديال تي ما بين اش؟ ما بين ليطا دي وليطا ا، يعني ما بين تي دي و تي ا. يعني بالنسبه لدلتا اس ما بين ليطا دي وليطا ا اش كتساوي؟ هي ان سي بي ام. هنا ال ان ديال تي ا مول ال ان ديال تي دي فهي ال ان ديال تي ا سور تي دي. مزيان. اذا هذه بالنسبه لدلتا اس ما بين ليطا دي وليطا ا. هي ان سي بي ام ال ان ديال اش؟ ديال تي ا سور تي دي. صافي. اذا بالنسبه لهنا انا خرجت الفارياسيون ديال لونتروبي بالنسبه لكل حاله. اجي دابا نبرهنو هادي. قال لك اون دودوير كو ان تي ديال تي كتساوي تي ا فوا تي سي سور تي بي. كندير نبرهنو. لاحظ معايا دابا الا قلت لك لونتروبي شنو دوينا عليها في الريزوم؟ قلنا بلي هي فونكسيون ديتا. يعني بالنسبه للسيركل شحال كتساوي الفارياسيون دو لونتروبي؟ زيرو. دلتا اس بالنسبه لواحد السيركل شحال كتساوي؟ زيرو. السيركل راه هو من ا ل بي، من بي ل سي، من سي ل دي، من دي ل ا. اذا هنايا دلتا اس من ا ل بي بلس دلتا اس من بي ل سي بلس دلتا اس من سي ل دي بلس دلتا اس من دي ل ا. ياك؟ هنا لي زيرو راه غنديرهم زيرو بحال دلتا اس من ا ل بي زيرو، دلتا اس من سي ل دي زيرو، وهادو غنعوضهم بالقيم ديالهم. يعني هنايا دلتا اس من بي ل سي شنو هي؟ هي ان سي بي ام الان ديال اش؟ ديال تي سي سور تي بي. هنا بلس شنو هي دلتا اس من دي ل ا؟ راه هي ان سي بي ام الان ديال اش؟ ديال تي ا سور تي دي. هادشي كامل شحال كيساوي؟ لاحظ معايا كيساوي زيرو. هنا راه كاين عامل مشترك اللي هو ان سي بي ام. ان سي بي ام هذا ما كيساوي زيرو، اذا غتختازلو غتبقى لك هنا غير ال ديال اش؟ ديال تي ا سور تي بي زائد ال حيت اختزلنا بان سي ام ان سي بي ام حيت راه ما كتساوي زيرو. ال ديال اش؟ ديال تي ا سور تي دي. مزيان. هنا علاش دخلت تي ا انا؟ هنا راه تي سي سور تي بي، هاهي ال تي سي سور تي. هادي شحال كتساوي؟ زيرو. ال د ا زائد ال د بي هي ال د ا في بي. اذا هادي غادي نحولها. اذا هادي راه هي ال ديال اش؟ ديال هادشي اللي مداخل في هادشي اللي مداخل، يعني تي اس تي ا تي سي عفوا في تي ا سور اش سور تي بي فوا تي دي. هادي كامله شحال كتساوي؟ زيرو. الا سولتك زيرو بالنسبه للالين فين كينعدم الالين؟ كنعرفوا بلي الالين د واحد كيساوي زيرو. اذا بلاصه هاد زيرو باش نقدر نعوض بالالين د واحد، يعني هنا زيرو باش نعوضو بالالين ديال واحد. هنا لاحظ معايا الالين د واحد كيساوي الالين د هادشي. اذا هادشي اللي مداخل حيت الالين يعني هادشي اللي مداخل كيساوي هادشي اللي مداخل، يعني هاد تي سي فوا تي ا سور اش تي بي فوا تي دي شحال كيساوي؟ واحد. من هنا الا بغيت نجبد تي دي شنو هي تي دي؟ غادي تطلع تي دي الفوق تضرب في واحد تولي تي دي شنو هي؟ هي تي سي فوا تي ا مقسوم على اش؟ على تي بي. اذا هادي شنو هي؟ هادي هي تي دي تمبيراتور ايطا دي. واش هي نفس البلان اللي خلي بين؟ راه نفس البلان اللي خلي نبينها. صافي. اذا هذه هي تي دي. دابا اجي نشوفو بالنسبه للسؤال 3 سي. قال كالكولي كي فخوا و كي شود اي لو طرافاي. قال لك ابليكاسيون نيميريك بور ان كتساوي 10 مو. مزيان. دابا انت باش تعرف فين جات كي فخوا وباش تعرف فين جات كي شود، حيت ملي عاد جبت كي فخوا و كي شود داك لو طرافاي او كور ديال السيركل راه هو ناقص المجموع ديالو. صافي. البروميير برانسيب. اذا هنا 3 سي كيف هو
و كي شود و لو طرافاي او كور ديال السيركل. صافي كنديرو نجبدو هنا، نبداو بكيف خوا و كي شود. انا هنايا راه في الريزومي انا كتبتها عندي لا دابا. من تسمع شوف هما دائما لي ترانسفورماسيون كيحطوا لك هاد البلان، من تشوف واحد ترانسفورماسيون كتبان لك فيه ايشوفمون عرف بلي تما كاينه كيف خوا، من تسمع غير فخوا ديسمون عرف تما كاينه كيشوف. غتجبدو من تما. نرجعو حنا للترانسفورماسيون اللي عندنا. فوقاش قال لك الغي فخوا ديسمون، غي فخوا ديسمون قال لك ما بين بي و سي. اذا انت شتي ما بين بي و سي كاين الغي فخوا ديسمون، اذا كي سي اللي هي كيشود هي كي ما بين بي و سي. اذا هنايا غادي نقول ليه بلي كي شود راه هي كي اللي كاينه ما بين بي و سي. فين تشوف الغي فخوا ديسمون تما كاينه كي شود داك الترانسفورماسيون. اذا هنايا كي عندي نجبد هاد كي بي سي تما ترانسفورماسيون كي داير ايزوبار يعني باش غنخدم ب سي بي ام. يعني هي لاحظ معايا الا بغينا نجبدوها غتكون هي كي بي سي. يعني الا جبدنا هنا دي ديال كي بي سي غتساوي ليا راه هي ان سي بي ام ياك. دي هنا بلس اش فوا دي بي. دي بي شحال هي زيرو، هادي كامله مشات لزيرو غادي نمسحو مزيان. يعني هنا كي بي سي هي لانتيغرال ديال هادشي هذا. لانتيغرال ديال هادشي يعني ان سي بي ام ها هي برا. لانتيغرال ديال دي تي راه هي تي من اش من بي سي، يعني من تي بي لتي سي. يعني بالنسبه ليا هنا شنو هي كيشود راه هي ان سي بي ام هنا عامل اش تي سي موان تي بي. اذا هذه هي كيشود من كنجبدها ترانسفورماسيون اللي فيه الغو فخوا ديسمون. وبالنسبه لكيف خوا من كنجبدها في الترانسفورماسيون اللي فيه ليشوفمون لاحظ معايا تما قال لك ايشوفمون ايزوبار دو تي دي ا تي ا. ليشوفمون كاين في شمن ترانسفورماسيون ما بين دي و ا. اذا هنايا ليشوفمون تما في كتكون عندي كيف خوا. اذا كيف خوا دابا راه هي اللي كاينه ما بين دي و ا، يعني هي كي دي ا. حتى تما ترانسفورماسيون ايزوبار بنفس الطريقه اللي درنا هنا غيخرج لك هو ان سي بي ام. هنا تي هنا راه ما بين دي و ا، يعني ما بين تي دي و تي ا. يعني بالنسبه لهنا كيف خوا شحال تساوي لك راه هي ان سي بي ام وهنا غادي تعوض تي ا موان تي دي. حنا قلنا في الاول السين ديالهم كيفاش غيكون، قلنا بلي كيف خوا خصها تخرج بوزيتيف وكي شود خصها تخرج نيجاتيف. الا خرج العكس ديال هادشي عرف عندك شي غلط. اذا بالنسبه ليا هنا قال لك دير لابليكاسيون نيميريك باش عطاك تما بلي ان هي 10 مول. غادي نكتبها عندي هنا. الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه داك سي بي ام عطاها ليا. سي بي ام هي 30. سي بي ام هي 30 جول في الكيلفن موانزا في المول موانزا. مزيان هذه هي السي بي ام. تا هو هنايا باش نجبد كيف خوا وكيشود. اذا هنايا لابليكاسيون نيميريك شنو هي كيشود شحال كتساوي ليا كيشود ان هي 10 مول سي بي ام هي 30 عامل هنا اش تي سي. شنو هي تي سي؟ تي سي عطاها لينا في المعطيات تما هي 315 موان تي دي. تي دي ما عطاها ليكش ولكن يلاه هضر لنا دابا بلي تي دي شنو هي التي ا. يلاه هضر لنا بلي تي دي راه هي التي ا مضروبه فاش فوا تي سي سور تي بي. مزيان. يعني بالنسبه ليا هنا ناقص تي ا ضربها في تي سي. انا تي ا و تي سي يمكن عندي وغتقسم على تي بي. تي ا هي 300 عاد ضربها في تي سي. تي سي هي 315 وغتقسم على اش على تي بي. تي بي هي 350 ياك غتقسم على تي بي. تي بي هي 350. اذا لابليكاسيون نيميريك شنو هي كيشود هنا 10 في 30 نضربها في اش. هنا 315 ناقص 300 في 315 على 350. هنا القيمه ديال كيشود شحال خرجت لنا؟ القيمه ديال كيشود هنا كيشود خرجت كبيره، خرجت هي لي بوزيتيف. اذا هنا كاين شي بلان. هنا تي سي موان تي حنا مشينا خدمنا على هادي. حنا دابا راه كنا خدامين على كيف خوا.
درنا لابليكاسيون بالنسبه لكيف خوا ياك، حيت هنا تي ا شنو هي تي ا؟ انا من درت لابليكاسيون هنا راه كنت خدام، المهم مديوش عليا، هنا راه كيف خوا في لابليكاسيون نيميريك حيت راه كيشود تخرج نيجاتيف، كيف خوا ليها تخرج بوزيتيف. ان سي بي ام عوض حتى تي ا، شنو هي تي ا؟ تي ا راه هي 300 صافي، تي ا هنا راه 300 موان تي دي. دابا عاد نحسب يعني نعوض داك 315 باش تخرج لي القيمه ديال هاد كيف خوا. اذا هنا 300 القيمه تخرج لي هي 9000 صافي، على لابليكاسيون نيميريك عطيك 9000 شنو جول. اذا هذه هي كيف خوا. كيف خوا غادي نكتبها عندي هنا كي خوا شحال هي؟ هي 9000 جول. بالنسبه لكيشود شنو هي كيشود؟ كيشود ها هي، غير غنجي ندير لابليكاسيون نيميريك كيف خوا راه حسبتها حيدها من عندي من هنا. كيشود خصها تخرج نيجاتيف كما في الاول سولني وجاوبت قلت له بلي خصها تكون نيجاتيف، حتى دابا خصها تخرج في لابليكاسيون نيميريك نيجاتيف. يعني كيشود شنو هي؟ هي ان عطاها لي 10، سي بي ام 30، عامل تي سي، تي سي شحال عطا لي 315 موان تي بي، تي بي شحال هي 350. اذا لابليكاسيون نيميريك شنو هي كيشود شحال كتساوي؟ هنا 315 ناقص 350 القيمه اللي كتعطينا هي ناقص 10500 اش ناقص 10500 جول. هذه هي كيشود كي خرجت نيجاتيف. كيشود هي ناقص 10500 ديال الجول. اذا هذه هي كيشود. اجي دابا رجع معايا دابا ندوزو للسؤال الموالي. السؤال الموالي شنو قال لك؟ 3 دي كالكيلي ليفيكاسيتي دو سو كليماتيزور كونكلي، عطى واحد الاستنتاج. اذا حنايا بالنسبه ليفيكاسيتي، ليفيكاسيتي شنو قلنا في الكور؟ ليفيكاسيتي حنا دابا عندنا واحد لو 3 هنايا بالنسبه للملخص شنو قلنا على ليفيكاسيتي بالنسبه لواحد الماشين تيرميك اللي عباره على ريسيبتور ولكن شنو فريغو. قلنا باللي ليفيكاسيتي ايبسيلون اش كتساوي ليا؟ راه هي كي فخوا سور لو طرافاي. مزيان نفكرونا في لو طرافاي. لو طرافاي ما حسبناش تما ياك، لو طرافاي ديال السيركل شنو كنعرفو حنا ديال طا ديال السيركل شحال كتساوي؟ 0 جول. يعني من هنا شنو هي لو طرافاي ديال السيركل؟ راه هو الفارياسيون دينيرجي انترن ديال السيركل كتساوي 0. شنو هي الفارياسيون ديال الانرجي انترن ديال السيركل؟ هي لو طرافاي او كور ديال السيركل بلس الكوانتيتي دو شالور ديال السيركل. شحال عندنا من شالور؟ عندنا جوج، يعني هي كي اف بلس كي شود، يعني كيف خوا بلس كي شود. يعني هنايا شنو هو لو طرافاي او كور ديال السيركل؟ راه هو موان كيف خوا، يعني نديو من الطرف الثاني وهنا بلس كي شود. لابليكاسيون نيميريك غتخرج لو طرافاي او كور ديال السيركل. اذا هنا كيف خوا اللي هي 9000 زائد كيشود اللي هي ناقص 10500. القيمه العدديه هي ناقص 1500، فناقص مع ناقص اللي كاين هنا تولي زائد 1500 جول. وراه قلنا في الاول اللي خصها تخرج بوزيتيف، يعني هنا لو طرافاي او كور ديال السيركل راه هو 1500 جول. صافي مزيان. اذا هنايا لابليكاسيون نيميريك باش نخرج هاد ليفيكاسيتي. اذا هنايا ليفيكاسيتي اش كتساوي ليا؟ هي كيف خوا شحال هي 9000 على لو طرافاي او كور ديال السيركل اللي هو 1500 ياك. هاد جوج الاصفار مشاو اللي هي 100 غتبقى 90 على 15. 90 على 15 القيمه العدديه هي 6، يعني ليفيكاسيتي شحال كتساوي؟ هي 6. هنا باش نعطي واحد الكومونتير، يعني باش انا نعطي واحد الراي ديالي شنو بان ليا، خصني نرجع نشوف داك ليفيكاسيتي ديال السيركل دو كارنوت اللي خرجنا من قبل شحال خرجات. المهم انا نوقف الفيديو ونرجع نشوف شحال كتخرجات لينا. يعني بالنسبه لهنايا كتخرجات لينا ليفيكاسيتي بالنسبه للسيركل دو كارنوت هي 20. كنا خرجناها من قبل، انا نقول لك كتبت من سؤال الفونكسيونمون ايديال. صافي راه كنا خرجنا تمايا ليفيكاسيتي كتخرجات 20.
يعني هذه راه هي ليفيكاسيتي ماكسيمال، يعني اقصى قيمه تقدر تاخذها هاد ايبسيلون هذه راه هي 20 صافي، اقصى قيمه تقدر توصل ليها، حيت هاد السيركل دو كارنوت راه ايديال صافي. يعني بالنسبه لي انا راه يعني شي حاجه عاديه انها تخرج ليفيكاسيتي ديال هاد السيركل صغار من ليفيكاسيتي ديال السيركل دو كارنوت، حيت السيركل دو كارنوت راه يعني هو يعني ليفيكاسيتي ديالو كتخرج يعني ولا كتاخذ القيمه الماكسيمال لا فالور ماكسيمال ديال ليفيكاسيتي اللي يقدر ياخذها هاد السيركل هذا. اذا كنكونوا سالينا التمرين هذا، نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للتيرمو ديناميك.